ايه بقى يا حل من احلام شاعر يدور ما بقاله يا مدينة حاول بس انا ليه ماني بقادر الله رهين الوصل واشواقي رهينة متى بتوب من كسر الخواطر انا البحر وانتظر السفينة اذا وفيت انا مقدر وشاكر واذا قصر زمانك عاذرينا انا في وقت احس اني بحاجه فيه للفرحه خبر يسعدني او شخص يهم يسمع اخباري وانا لي وقت يا صبرا تحمل ضمه جرحا وانا لي بال يا طولا تمكن يخفي اسراري وانا لي نظرة عيونا تموت وما قوت جرحا كان اسعد العالم وانا يا صابة اقدري ما في اعطني مصري ها اعطني مصري بليز وامل فيها مش شايف ومش عارف معنى الحب سلام وجع وعيش كل ايامك اصبر واحلامك بوهم وكذب خلاص دلوقتي خساره بيت دقيقة. واحد ما عنده شل قلنا صوتك حلو بس زبده فول سوداني وجبن انت نفس عبد المحسن هل هو السر نفس انت نفس عبد المحسن تدري كان يعترض على هذا الشيء لين ايش اسمع لين ايش لا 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 تقول الباقي تأخير والله لما راح اجرب انه هو سوى العمره صار يسوي العمره لا نيتها طيب اعوذ بالله من الشيطان والوسواس شايف ومش عارف معنى الحب وعايش كل ايامك واحلامك بوهم وكذب خلاص دلوقتي يا خسارة بقت واحد ما عنده شل حاجات كتير قوك ماتت وانا ساكت ما قلتش لا خليني اسال عبد المحسن دمعي تقل انا زعلتك في حاجة طب يا حبيبي هي بتداري عينك ليه لما بتيجي في عيني وحكايتك بس ايه فيك حاجة مش عادية قولي يا حبيبي حاجة ما تصعبهاش علي انا مصمم مش ماشي قبل ما تتكلم ما درش اسيبك تتقلب يا الله يا غزل عبد المحسن يعلم عبد المجيد والله انا يعرف ساكت يا حبيبي ليه انا ضايقتك طب قلت حاجة ما تتقلش ما درش اسيبك الله تمشي تدري شو يقول بعد قبل ما افهم برضاك شوف الاختراع الجديد برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضاي برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضاي خلقت صوتي يا ربي
ويداك صورت أعضاء يا بفوق النخل.